يعني ماله ضعفان؟ يا عمو ان شاء الله لا تعلي صوتك. يعني ماله ضعفان؟ لا يا عمو بس تعبان شوي. خير ان شاء الله. مين فتح دكانة ابوه؟ هو يا عمو راح فتحها. شو؟ قصدي هو راح فتحها بكير واخذ اذن من ابوه. ايوه بس ماله بالعادة يرجع وينام لهالوقت، ليكي رح يقدم الظهر. ولي على قامتي تأخرت لفقته. يو شو القصة؟ ابن عمي ابن عمي. قوم ابن عمي صار لك ساعتين نايم. يا معلش اتركيني لطفية اتركيني. مو انت قلت لي فايقك بعد ساعتين، هي صار وقتك قوم. خلص لطفية اتركيني نايم. ابن عمي قوم، امي عنا. شو؟ شو عم تساوي امك عنا؟ يو شو بدها تساوي؟ زيارة. شو هالزيارة الغريبة هي؟ وانت ليش مستغربة؟ انت اجيت؟ من شي نص ساعة. من نص ساعة؟ تركتيني نايم لهلا؟ قلت لحالي لسه ما صار الوقت اللي قلت لي فيقك فيه. وشو حكيتوا؟ ما حكينا شيء ابن عمي. بقصد سيرة امي وطلاقها حكيتوا شيء؟ اعوذ بالله ينقص لساني وينخفى حسي اذا حكيت كلمة. لطفية حكيتي شيء؟ انت ليش ما عم تصدقني يا رجال؟ ان شاء الله بروح فعص بالطبر اذا حكيت شي كلمة. خلص صدقتك. يلا تعال الشاي جاهز. شو جابها هي؟ هايمي صحتين ابن عمي. مطرح ما يسري يمري. يلا بالاذن مرت عمي. اذنك معك سهري. مع السلامة ابن عمي. مثل ما وصيتك لطفية. ها؟ على شو ابن عمي؟ ما بدي تمك ينفتح بحرف واحد. إيه والله فهمت. خاطرك. مع السلامة. يامو انزلي نقعد بأرض ديار. لك يا ميت اهلين وسهلين في ريال خانم. بالمأهل تقبريني، شلونك ولك فوزية؟ مشتاقت لك والله. هاتي لشوف شو في عندك اخبار ولا كم قوصة؟ بساوي لك قهوة بالاول. عادي قبل ما تساوي لي شيء قولي لي شو صار بهاليومين يا قوية. ليش ما قالت لك بنتك شو صار مع سعاد؟ شو؟ لا والله ما قالت لي. لا عن جد عم تحكي ولك فوزية؟ انخرب بيتها. إيه لكن في ريال خانم، أنا اللي بدي أحط نقاره بنقاري، البيت تبعه بخرب له إياه. لك يا عمر بيتك على هالخبرية. وليه؟ عم تحكي صدق ولا عم تكذبي؟ قري ولك قري. مالك مصدقة؟ ايه روحي روحي اسألي بنتك. وبالعلامة كانت يوميتها حضرانة عندهم على أكلة حراق بإصبعه. ينكت كرارة ولك سألتها وما قالت شيء. ردي اسأليها مرة تانية تقبريني.